متابعي قناة ضرة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هناك متابع للقناة. هناك لدي عدة تساؤلات سنجيبه في فيديو اليوم عن الأوداسيتي، أحدث نسخة لدينا حاليا about هذه النسخة الأخيرة التي لدي. إن كانت هناك نسخة أحدث منها الله أعلم. المهم سأترك لكم رابط الأوداسيتي لمن يريد معرفة أحدث نسخة. لاحظوا 377 النسخة التي لديه حاليا، نفس الأمر 377 آخر نسخة. المهم سأترك لكم رابط هذا الموقع الخاص بهم من أجل أن تقوم بتحميل النسخة الخاصة. المهم قبل أن نشرح أهم النقاط التي طلبها متابعي للقناة، كالعادة لا تنسوا الدخول إلى القناة الخاصة بنا، مشاهدة أحدث الفيديوهات التي نضعها، وكذلك لا تنسوا الضغط هنا تأخذكم إلى الموقع الخاص بنا. قوموا بتصفح أحدث الفيديوهات التي نضعها، وأي سؤال كان نحن في انتظاره حتى نجيبكم عنه. كذلك لا تنسوا مشاركة الفيديو لعل الفائدة تعم. نعود إلى برنامج الأوداسيتي. برنامج الأوداسيتي برنامج غني عن التعريف، لذلك لن أعرف بالبرنامج، سأدخل مباشرة في أهم التفاصيل. المهم فيما يخص برنامج الأوداسيتي، ربما عليك أن تقوم ببعض التعديلات وهي مهمة فيما يخص الصوت والميكروفون، وثم نعود إلى تسجيل الصوت بشكل احترافي. أول نقطة سنقوم بالضغط هنا على أوديو سيت اب، نذهب إلى أوديو سيتينج. ستجد هذه النافذة تظهر لك بهذا الشكل. نقاط أساسية هذه لا نعدل فيها، هذه ما تجعل البرنامج يتعرف على الصوت الخاص بك. فكل برنامج من هذه البرامج له امتياز، ولكن من الأفضل أن تتركه على الديفولت فهو يكفيك. فيما يخص البلاي باك، وهي الطريقة التي ستسمع بها الصوت على برنامج الأوداسيتي، إما من سماعات أو من بطاقة الصوت التي تضعها أو من الميكروفون، أو يعني مباشرة جهاز الكمبيوتر يعطيك صوت أوت، أو يعني هذه الخيارات أنت اختر الخيار المناسب لك. في الريكوردينج أو في تسجيل الصوت نفس الأمر، لك خيار من أين تسجل، إما من جهاز الكمبيوتر أو من ميكروفون أو من لوحة الصوت أو بطاقة الصوت التي لديك وما إلى ذلك. هنا في شانل لك خيار، إما يكون الصوت أحادي مونو أو ستيريو. ستيريو بالعادة يسجلونه أصحاب البودكاست وما إلى ذلك، وفي المونو والستيريو يسجل أصحاب الموسيقى وكل هذه الأمور. أنا بالعادة أفضله ستيريو، أضع اللفت والرايت، أفضل أذن يمنى ويسرى. كذلك فيما يخص هذه في كواليتي أو كاليتي على حسب اللغة التي لديك أو النوعية، ستكون بالديفولت هي 44,000، فيمكنك أن تختار بين 44,000 إلى 96,000. فهنا هذا الخيار مناسب، ستعطيك صوت جيد جدا. أنا بالعادة أتركه كما هو، وستجده 32 بايت، أنا أضعه ب 24 بايت وأضغط أوكي. جيد. كذلك هذه الخيارات فيمكنك عملها من هنا مباشرة، إلا خيار أوديو سيتينج لن تجده إلا إن ذهبت هنا إلى فيو واخترت تولز بار واخترت ديفايسز، سيظهر لك هنا. لكن أنا أفضل عدم وضع الكثير من هذه الأمور حتى تكون الصفحة خفيفة ولا يوجد بها كثير من الأمور التي أنا بغنى عنها. فيما يخص الصوت أو الجين أو ما إلى ذلك فلا نراه، فكل ما عليك الضغط هنا والضغط على enable، سيظهر الصوت. هذا الصوت الخاص بجهاز الكمبيوتر بدون ميكروفون. إذن سنضع الميكروفون record device، هذا الميكروفون الذي أسجل به حاليا، وهذه بطاقة الصوت التي سنعمل عليها. ثم نعيد تشغيل، ستجد أن الجين ارتفع. لاحظوا معي ارتفع. من الأفضل أن تضعه بين -6 و-12، وعندما يرتفع على -12 أو -6 سيكون بصوت تشوه. أنا أفضل هذه المنطقة. كذلك عندما أقوم بتقريب الميكروفون بهذا الشكل
سترتفع الصوت. كذلك فيما يخص الصوت الذي أنت تستمع له، عندما أعمل تشغيل يظهر هنا، وهذا أمر مهم. المهم الصوت الذي ظهر لم أكن أسمعه في أذني، ظهر من جهاز الكمبيوتر. لذلك في البلاي باك يمكنك أن تضع output أو تضع كذلك، يعني على حسب أنت ما تختاره. سنتركه output، وبالتالي هنا سيظهر جهاز الكمبيوتر مباشرة. المهم هذه نقاط زيادة لمن يرغب بها، ولكن سنذهب إلى الأمور الأساسية. المهم فيما يخص هنا هذا الميكروفون، كما قلت أمر رئيسي أن يجب أن تقوم بمسك هذه النقطة وتضعها بين الناقص 6 وناقص 12. وفيما يخص هذه النقطة كذلك من الأفضل أن تكون في نفس المكان، ولكن أنا أفضل بين ناقص 18 وناقص 12، ولكن في الميكروفون سنتركها بهذا الشكل فهي جيدة. قبل أن نبدأ في إعدادات الصوت، ربما أنت لديك فيديو وتريد أن تفصل الصوت عنه وتعمل التعديلات، أو لديك بودكاست قمت بتصويره وتريد فصل، هل أستعمل برنامج خارجي؟ لا، هذا كذلك سؤال طرح علي. لاحظوا معي، سأقوم بتشغيل فيديو ما. هذا الانترو. بطبيعة الحال عندما تضع الفيديو هنا ستظهر لك رسالة تقول لك إنه لا يقبل الصيغة ال MP4 وما إلى ذلك، يقبل MP3 والويف والAEFF لا أدري، هذه الصيغ المقبولة. وبالتالي إن أردت أن تستعمل فيديو مباشرة على Audacity عليك أن تقوم بتنزيل مكتبة FF MPG، على ما أعتقد هذه هي الصيغة. المهم لاحظوا أنا الفيديو وضعته هذا الانترو يعمل عندي عادي. لما؟ لأني نزلت المكتبة. أنت كيف تقوم بتنزيل المكتبة؟ كيف تجعل الواجهة بهذا الشكل دارك؟ كيف تقوم بالإيفكت يكون مرتب؟ كل هذه الأمور، لأن القائمة ستكون طويلة جدا إلا إن رتبتها. فتابع معي، نذهب إلى الإيديت بريفرنسز أو كنترول بي بهذا الشكل، تفتح لك. لدينا خيار الأول فيما يخص كيف يقرأ الفيديو. عندما تضع مكتبة أو تضع فيديو كيف يقرأه، هنا الأهم. كل ما علينا نذهب إلى المكتبة، هنا library مكتبة، فسنقوم بتحميل هذا. نضغط عليه يفتح لي صفحة يقول لك حمل FFmpeg. نعم هذه. نقوم بالنزول إلى الأسفل، لاحظوا recommend install. نضغط هنا مباشرة سيعمل لك تحميل. نضغط هنا سيأخذنا إلى صفحة أخرى، يعني هذه الخطوات. نقوم بالنزول، يقول لك في حالة ويندوز 64 بت هذه هي، 32 بت الماك هذه. تضغط عليها تعمل next next next، بسيطة جدا. تعمل next، قم بفتح يعني جميع الخطوات أمامكم هنا. تضغط ضغطتين وتعمل install، تثبيت بشكل عادي جدا. بعد أن يثبت ترجع إلى نفس الصفحة الخاصة بالأوداسيتي أو بنفس البرنامج الذي كنت فيه. إن لم يعمل معك مباشرة اعمل أوكي، إن عمل معك مباشرة جيد، إن لم يعمل معك مباشرة قم بالضغط هنا ثم اضغط على ياس ثم أوكي ثم أوكي واغلق الأمر، وهنا سيعمل معك بشكل عادي جدا، بحيث تقوم بسحب أي فيديو سيقرأه لك بشكل عادي. وبالتالي سيكون التعديل على الصوت الخاص بالفيديو فقط، وتحفظه MP3 أو ويف أو على حسب الصيغة التي ترغب بها، وتذهب إلى أي برنامج مونتاج وتقوم بعمل مزامنة. فهذا الأمر بسيط، وانتهينا من هذه النقطة. كذلك نعود إلى نفس المكان Edit
كنترول بي من لوحة مفاتيح بشكل عادي. كذلك يعني سنذهب إلى الإفكت. هنا في الإفكت حتى يعطيها لك بشكل مرتب ستختار جروب باي جروب، وهنا في الأسفل اتركه كما هي أو اختر جروب باي كاتيجوري، اتركه بهذا الشكل واعمل أوكي وسيعمل معك. جيد. هناك ربما اللغة العربية انترفيس على ما أعتقد، انترفيس نعم. هنا اللغة العربية لك اختيار، اختار اللغة العربية، هذه العربية لأنه يدعمها، وفي الدارك نفس الشيء واعمل أوكي. يعني هذه مجموعة التعديلات التي عملنا عليها تكفي. هل نريد تسجيل صوت أو لدينا الصوت مسجل ونعمل عليه؟ أنا أفضل أن نقوم بتسجيل الصوت. من أجل تسجيل الصوت قلت لكم استعمل المونو أو ستيريو، ولكن أنا بالعادة دائما أضعه ستيريو، وبالتالي أضغط على تسجيل وأعمل تسجيل الذي أرغب به. نضغط. علينا التوقف تقريبا 3 ثواني أو 5 ثواني الأولى حتى يلتقط صوت الغرفة. بعد ذلك نتحدث بشكل عادي وهو سيقوم بالتقاط الصوت أو الكلام الذي تقوله. لنبدأ. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي، لذلك لا تنسى الاشتراك ومشاركة الفيديو. هنا لاحظتم الصوت منخفض تقريبا لأن الميكروفون بعيد عني وما إلى ذلك، المهم لا يهمون. أنا هذه سنعمل لها ديبليكيت أو نسخ. طريقة النسخ سهلة جدا، كنترول دي، عملنا نسخ، سأعمل كنترول دي لثالث نسخة. هذه النسخة سأعمل لها ميوت، والنسخة الثانية ميوت لأن هناك تعديل سأعمل عليه وسنراه في آخر الفيديو، لأن هناك طريقتين. أما الطريقة الأولى بالنسبة لأي شخص لا يستعمل إفكت خارجي، والطريقة الثانية سنستعمل بعض الإفكتات الموجودة في الأوداسيتي وإفكت خارجي حتى نقلل من 6 خطوات ستصبح 4 خطوات. جيد. أول خطوة سنقوم بتحديد هذا المقطع ونعمل عليه. لاحظوا معي عندما أقوم بتحديد هذا المكان. جيد. الميكروفون لم يعطيني ولا جزء من النويز، غير معقول. لاحظوا لا يوجد أي نويز، يعني الغرفة معالجة بشكل جيد ولا أي نويز. المهم إن كان هناك نويز سيظهر هنا بهذا الشكل عندما نتكلم. سنستمع إلى الصوت. اليوم سنتعلم طريقة. جيد، هذا رائع. ولكن أنت إن ظهر لك صوت هنا، نويز هنا، سنعالجه، ولكن لا يهمنا. سنبدأ الخطوات سواء كان عندك نويز مرتفع أو نويز منخفض، سنعالج المشكلة بنقطة بنقطة. الآن سنبدأ بالخطوة الأولى. ماذا سنفعل؟ سنعمل على نورمالايز أول خطوة وستكون نفسها الأخيرة. إذا نقوم بالضغط هنا سيحدد التراك. بعد ذلك نذهب إلى إفكت، بعدين من الإفكت نختار هنا فوليوم أند كومبريسر، نختار نورمالايز، نتركهم كما هم، لا نعمل أي شيء ونختار أبلاي. لاحظتم ارتفعت قيمة الصوت أو مستوى الصوت، وهذا يعمل على التحكم في الصوت، وهذا شيء إيجابي جدا. نذهب إلى النقطة التي تليها، لا نعمل أي شيء، لا نستمع إلى الصوت، لا بطبيعة الحال ارتفع قيمة أو نسبة الصوت. الخطوة الثانية سنقوم بتحديد هذا المكان الذي فيه نويز فقط. هذا المكان الذي فيه نويز تحدده، ثم تذهب إلى الإفكت ونختار نويز ريموف، ثم نذهب إلى هنا نويز ريدكت. لا نفعل أي شيء، نضغط فقط على النويز بروفيل. ماذا يفعل هنا؟ يتعرف على النويز الذي لديك أو الضوضاء التي لديك، والآن سنقوم بهذه الضوضاء التي تعرف عليها بحذفها كليا. إذا نقوم بتحديد التراك كليا. هذه الخطوات مشروحة في الفيديوهات السابقة. نختار النويز، نفس الشيء، نعود إلى نفس المكان
ولكن هناك بعض القيم، هل نتركها نعدل عليها؟ الأمر بسيط. هنا بالعادة هناك من يغير بين 12 أو بين هكذا 12 إلى 6، وهذه في حالة الضوضاء العالية لديك بين 12 إلى 18، ولكن أنا أفضل بالعادة أن أضعها 6، شرحتها في الفيديوهات السابقة. لذلك لك الحرية، أنا تركتها 6 لأن النويز عندي منعدم، هذا شيء إيجابي. ولكن أنت إن كان النويز مرتفع عندك يمكنك أن ترفعها إلى 10 إلى 12، هي بالعادة تكون 12، ولكن أنت ارفعها إلى تلك القيمة. أنا أفضل 6. كذلك الباقي القيم هنا من المفروض تكون 3، ولكن أنا أضعها نفس الشيء 6، أضعها كذلك بين 14 إلى 18 نفس القيمة. المهم هذه العتبة لا تخرج منها، أنا أفضل 6، ضع كذلك 6، وهنا تكون ريديوس واعمل أوكي. نذهب إلى النقطة الثالثة وهو تحسين جودة الصوت بالإيكولايزيشن. كيف ذلك؟ نضغط دائما على تراك، يجب أن يكون محدد، اضغط على Effects، نذهب إلى الإيكو. لاحظوا إيكو أند فلتر. هنا في الإيكو أند فلتر هناك عدة خيارات، الباس أند تريبل، كل هذه سنستعملها ولكن بطريقة أخرى. نختار فلتر كيرف إيكو، هو سنعمل عليه. يمكنك الضغط هنا يرجع إلى الحالة العادية أو الديفولت أو الحالة الافتراضية. جيد، من هنا سنقوم بتعديلات بسيطة، فالأمر بسيط. ماذا نفعل؟ نذهب هنا إلى البريسيت، وهنا فاكتوري أند بريسيت. ماذا سنختار؟ سنختار هذا الخيار Low Rule of Speech. جيد، سيكون بهذا الشكل. أنا أفضل أن تضعه هكذا، يبدأ من 60 هرتز وهكذا. أنا أفضل أنا أضع خيارات مناسبة لي، وأنت ضع الخيارات المناسبة لك. ثم نعيد الكرة، نضغط على Apply كالعادة، Effect هنا. جيد، ثم نختار خيار آخر، لن نختار الخيار الأول الذي عملناه. من هذا الخيار سنختار باس بوس، هذا الخيار الثاني هو بالعادة يكون بين 9، أنا أفضل نضعه إلى 6 بهذا الشكل. نحو ب6 أو بين 3 و9، لك هذا المجال العب فيه. فهنا ماذا يفعل؟ من أجل أن يكون صوت ضخم أو مفخم هو الآفري بهذا الشكل. المهم بين 9 و6 أنا أفضل أن تضعه بين 9 و3، أنا أفضل أن تضعه في النصف وهو 6، ثم نضع أوكي أو أبلاي. لاحظوا هناك تغييرات على التراك. نفس الأمر نرجع إلى الإفكت أو بعد ذلك الإيكو، الكيرف، بريسيت، ونرجع هنا الفاكتوري، وهنا سنضع التريبل. هذا في التريبل هو سيضع لك دائما نفس الشيء 9، لك الخيار بين 9 أو بين 12، يمكنك أن توصلها إلى 12 دبي وإلى 3 أو 6. الأمر راجع لك. كالعادة سنختار 6، فهي تناسبني على حسب صوتي. جيد، هذه نعمل أبلاي. هذه الخطوة الثالثة. الخطوة الرابعة، ماذا سنختار؟ نويز. سنذهب إلى فيما يخص النويز، سنختار هذه نويز جيت، تضغط عليها. هذه النويز جيت لن أشرح هذه الأمور، ولكنها من أجل إزالة أي ضوضاء، ولكن على حسب الدرجة التي أنت تريد الحذف على حسبها. لذلك الأمر راجع لك في نسبة الضوضاء أو النويز الذي تريد أن تخفيه. ولكن بالنسبة لي أنا كانت الضوضاء جيدة، لا مشكلة فيها. إذن أين سنعدل؟ من الأفضل سنغير في الأخيرتين هذه، هولد وديكي، أو لا أدري هذا الاسم المهم. ماذا سنفعل هنا؟ في 50 سأضع لها 1 بهذا الشيء،
وهنا في المئة سأضع لها 200 فقط. ويمكن عمل هنا بريفيو واستماع إلى الصوت، ثم نضغط أبلاي. نذهب إلى كومبريسر أو الضغط، نضغط على الإفكت بين الكومبريسر بحيث الترتيب يكون على حسب مجموعة الإفكتات التي هي في نفس المجال تضعها لك لوحدها. أوكي، هنا الكمبريسر، نضغط على الكمبريسر هنا سيكون بعض التعديلات إن رغبتم أن تعدلوا. إن أردتم وضعها هكذا مباشرة كمبريسر لا تغير في أي تعديل، هذا راجع لكم. ولكن هذا الكمبريسر من أجل أن يضع الصوت متوازن بين المناطق المنخفضة والمرتفعة بدون كثرة كلام. ستكون ناقص 10. أنت يمكنك أن ترفعها أو تقللها كيف تعرف هل تزيد منها أو تقلل. لاحظ معي عندما نقوم بتشغيل الصوت. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي. لاحظوا الصوت عندي أنا في هذا المكان بين الناقص 12 والناقص 18، ولكن أقل شيء يصل إلى 24 وما إلى ذلك. فهذه القيمة مناسبة إلى صوتي، ولكن إن لم تكن مناسبة إلى صوتك فيمكنك أن تضعها في 18. أنا أقصى شيء ربما هنا، فأنت يمكنك تغييرها. نعود نحدد تراك إفكت كومبريسر، فيمكنك أن تقوم بين ناقص 10 إلى ناقص 18. أنا هذه القيمة مناسبة لي، أو يمكنني زيادتها بهذه القيمة. لما؟ لأن الكيرف هنا أو العتبة ستصبح ليست حادة إنما ناعمة، وهنا الانتقال أو التغيير يكون بسلاسة وليس بتلك الحدة التي كانت عليها. أنا بالنسبة لي ناقص 10 جيد. بعد ذلك الخيار الثاني نتركه كما هو. الخيار الثالث يكون هو 0، يمكنك أن تضعه بين 1 و5. أنا دائما قلت لكم هناك بعض الخيارات على حسب أنا التعديل الذي كنت أقوم به سابقا وشرحته في فيديوهات سابقة. أنا وضعت 5، فيمكنك أنت كذلك أن تضع 1 أو أقل. سأقوم بتغييرها مثلا إلى 3، وهذا راجع إلى تجربة الصوت الخاص بك. أنا 5 تكفيني وجيدة إلى صوتي، فأنت جرب ولاحظ الصوت المناسب إلى صوتك. هنا في الريتيو هنا 10، فيمكنك تركها 10 أو تخفيضها. النسبة القياسية أو النسبة المتعارف عليها وهي 4، فيمكنك أن تضعها 4:1. هذه هي النسبة المتعارف عليها أو النسبة القياسية. بعد ذلك هنا اتركها كما هي. هنا هذه يمكن أن تعدل فيها أو تتركهم كما هي. هذه تحتاج إلى شرح آخر، ولكن أنا أفضل أن أتركها كما هي وأضغط إما بريفيو لأسمع الصوت أو أضغط بلاي أو نفذ الأمر على الصوت الخاص بي. نعود إلى آخر تعديل أو التعديل السادس فيما يخص normalize. نعود إلى effect وهنا volume and compressor ونضغط normalize واتركها كما هي واضغط normalize. سابقا كنا نستعمل ليميتر وغيرها من الخيارات. أنت لك الحرية استعمالها أم لا. هنا لنستمع إلى الصوت. لاحظ هنا الويفز أو هذه تموجات، يعني فرق كبير بين الصوت الأصلي والصوت الذي نحن استعملناه. لنستمع إلى الصوت. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي. لذلك لنستمع. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي. أنا أضع سماعات، فهناك بعض الصوت الخفيف ولكن ليس نوز، هو من ربما الميكروفون غير متطابق بشكل جيد مع لوحة الصوت أو بطاقة الصوت، يعني فهناك بعض الصوت الخفيف لن تستمعه إلا إن وضعت سماعات أو اعتدت على سماع هذاك الصوت. ولكن لا مشكل، سنعالج الأمر.
المهم وضعنا 6 خطوات، شرح كثير ما إلى ذلك. لاحظ معي، هذا هو الصوت سنقوم بعمل هذا هو الصوت الشاهد. سأعمل تعديل طريقة ثانية على هذا الصوت. ماذا سنفعل له؟ لن أفعل شيء، سأقوم بالضغط على هذا التراك، أحدده، أضغط هنا على Effect. جيد. بعد الضغط على الإفكت Add Effect VSC 3 هنا، نضغط على Clear. هذه الأداة شرحتها لكم سابقا. الأداة ما الذي ستفعله؟ هذه الأداة كذلك شرحتها، وأرادوا أن يعرفوا كيف تحميلها وعملها، كل هذه الأمور، لكن لا مشكلة. راح أضغط على سبيس أو سباس، مسافة من لوحة المفاتيح. اليوم لاحظتم الصوت الذي لم يظهر لنا في الأول، قم بسحبه. الصوت الذي كان هنا لم يظهر لي في الأول، ولكن ظهر هنا. لاحظتم شيء جيد. قم بتحديد، لكن لا يهم. ماذا نفعل؟ نقوم بتخفيف النويز من هنا. سأقوم بتخفيف النويز. جيد. نقوم بالضغط مباشرة مرة أخرى. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل خفف لي النويز. نقوم بزيادة الضغط ونعود إلى الأول. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل. لن تستمع إلى النويز حتى الصوت الذي كان سابقا سمعه في أذني اختفى، أو في الهيدفون. المهم هنا حتى نضيف نسبة الصوت، عفوا هنا حتى نقلل الريفيرب أو صوت الصدى، وهنا حتى نقلل أو نرفع الصوت. استمعوا من جديد. أي صدى كان لدي سيختفي، أي تشويش كان لدي سيختفي، أي صوت كان منخفض سيرتفع. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي، لذلك لا تنسى الاشتراك ومشاركة الفيديو. المهم سنعمل، يمكننا حتى رفعه، سيظهر هنا. نقلل النويز، وهنا رفعنا الصوت، ونغلق هذه فقط. برنامج الأوداسيتي، لذلك لا تنسى الاشتراك ومشاركة الفيديو. قم بتقليل النويز. لاحظوا يظهر هنا النويز ويختفي. هذا شيء إيجابي. فيما يخص الصوت، ارتفاعه وانخفاضه بهذا الشكل. وهنا فيما يخص الريفيرب واختفى كليا، نغلقه. وهذا هو الصوت الأخير الذي وصلنا إليه بهذا الشكل. سنعمل بعض الأمور. حدد Effect هنا، خيار هذا، ونقوم برفع الصوت درجة معينة، درجة بسيطة، نضغط بلاي ونستمع إلى الصوت. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل لن أعمل لا نورمالايز ولا إيكولايزر ولا فالأداة هذه عملت كل شيء. وجدت أن الصوت في موقعه الصحيح، ونفس الشيء في ميكروفون خاص بك لأنك قمت بالاعدادات من الأول، كل هذه الأمور. ولكن هذا للعمل السريع وليس للعمل الاحترافي. ولكن من أجل العمل الاحترافي فكل ما عليك، ربما أنت لو وصلت إلى هذه النتيجة وأعجبت وتريد أن تطبق عليها الإضافة، فالأمر بسيط. اضغط هنا على الإضافة وستعمل معك، وسيظهر لك في حالة ما يوجد نويز. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل الصوت بشكل احترافي ببرنامج الأوداسيتي، لذلك لا تنسى كان لك ريفيرب ومشاركة الفيديو. إن أردت ترفع الصوت ترفع الصوت وتغلق،
وبعد ذلك تحفظ. بما أننا نحن انتهينا من كل هذه الأمور، فمن الأفضل قبل أن تحفظ الفيديو أن تنزع كل هذا. تضغط هنا على علامة الإكس وننزعهم كلهم ونحفظ الفيديو الذي نرغب به. ولكن أنا بما أنني أحتاج كل هذه الأصوات سنتركها. نضغط على Expert Audio ثم نضغط هنا، نختار الاسم الذي ترغب به، المكان الذي تحفظ به، تضغط Expert أو حفظ، سيحفظ لك الفيديو. جيد. بعد ذلك للأسف هذا ميت، ربما الصوت سيحفظ بدون صوت. نعيد نحفظه في نفس المكان. Expert. أوكي. جيد. كانت لديك طريقتين، الطريقة التي هي احترافية بها 6 خطوات، والطريقة البسيطة التي تعملها بسرعة. يمكنك أن تضع equalizer وتضع normalize وتضع الكمبريسور، وأخيرا وهي clear أو إضافة الإكستر أو إضافة تنقية الصوت. فيمكنك أن تضع هذه 4 خطوات فقط، أو تضيف الخطوتين فيما يخص الصوت أو النويز، تنقية الصوت من الضوضاء أو النويز. تصبح عندك 6 خطوات. كان هذا هي شرح الفيديو. أعلم أنه طويل، ولكن نزولا عند طلب مشترك للقناة. فيما يخص الأوتوتيون فقال إنه لم يظهر وما إلى ذلك. نفس الشيء نضغط، لا يهم أن تحدد أي تراك أو أي كان، لا يهم. تضغط على Effect، بعد ذلك بلاجين مانجر تضغط عليها، يظهر هنا كل أي بلاجين أضفتها أو إيفكت أضفتها هنا كل. يمكنك أن تضغط Disable، يعني كلهم Enable، كلهم في المضافين إلى الأوداسيتي الخاص بي. اضغط أنت Disable المختفي. إن ظهر هنا أي بلاجين أو أي إضافة لم تظهر لك في الأوداسيتي، اضغط عليها واضغط أوكي، وستوضع لك في وسط. أما النسخ الأخيرة أصبحت مباشرة Enable وليس Disable. وهنا كل إفكت وعمله. هنا نفس الشيء. إن كان VS3، هذه هي VS3 ومنهم الأوتوتيون وما إلى ذلك. عندما تعمل الأمر اضغط على أوكي. جيد. بعد أن تضع أي بلاجين أو أي إضافة أضفتها ولم تظهر وظهرت وأضفتها إلى الأوداسيتي بشكل طبيعي، نذهب إلى إضافة الأوتوتيون. دائما كالعادة نحدد التراك الذي أريد أن أعمل عليه الأوتوتيون بهذا الشكل. إن كنت وضعت أي إضافات سابقة وظهرت لك بهذا الشكل اتركها، إن أردت إلغائها إلغيها. ثم تضغط هنا Add Effect، ثم تحدد أين هو الأوتوتيون. بما أنه VS3 ستجده هنا، إن لم يكن اضغط Get More Effect وسيظهر هنا. سيظهر له هنا بما أني أنا قمت بوضعه من شركة، هذه الشركة سيظهر. اختر أوتوتيون برو واعمل عليه بشكل عادي. إن كنت من خبراء العمل على هذه ستعمل معك، إن لم تعرف فاعمل أوتو كي وما إلى ذلك. أنا لن أتكلم في الحيثيات وهذه الأمور وكيف تعمل عليها، فالأمر راجع لك في اختيار ديفولت أو هذه الأمور. أغلق فقط البرنامج وهو سيعطيك الصوت. اليوم سنتعلم طريقة تسجيل والأوتوتيون سينفذ بشكل عادي. المهم أنت تكون تعرف تعمل على الأوتوتيون، وهو سيعطيك جر الأوتوتيون أو يصحح الأخطاء في القفلات، أو لا أدري التعبير العربي الصحيح. المهم كان هذا فيديو اليوم بالنسبة للمتابع. أعلم أنه طويل، وهذا نزولا عند طلبه. شرحت أهم الأشياء التي طلبها. فإن أعجبكم الفيديو كالعادة لا تنسوا الاشتراك واللايك وزيارة موقعنا بالضغط هنا، و
تصفوا أحد التدوينات نشيط الدعاء وأي سؤال كان في انتظار حتى نجيبكم عنه. وفي آخر كل فيديو لا إله إلا أنت سبحانك أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.